اكتر المشاكل اللي بتواجهنا واحنا بنخيط هي مشكلة القماش الفيزون، سواء بنخيط على المكنة السنجر السوداء او بنخيط على المكنة الصناعي. هو ان القماشة الفيزون ما بتمشيش معانا بسهولة وبسرعة، بتاخد مننا وقت. فانا في فيديو النهارده جايبه لكم 3 حيل عمليين، يلا بينا نشوف ايه هما ال3 حيل. صباح الهنا او مساء الفل على حسب التوقيت اللي انتوا بتشوفوا فيه الفيديو. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بالف خير. من اكتر المشاكل اللي بتواجهنا واحنا بنخيط هو التعامل مع القماشه الفيزون، لانها ما بتمشيش معانا بكل سهوله وبسرعه، سواء على المكن المنزلي او على المكن الصناعي. فانا في فيديو النهارده جايبه لكم 3 حيل عمليه جدا جدا، فيلا بينا نشوف الحيل دول. ولكن قبل ما اقول لكم على ال3 حيل دول، يلا بينا نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلي كده على النبي وانزلي تحت في الكومنتات وصلي على النبي، عشان كل ما حد يدخل على الكومنتات ويلاقيكي بتصلي على النبي فتذكر والصواب يعم علينا جميعا. ويلا بينا نشوف هما ال3 حيل العمليين والذكيين دول. بصراحه 3 حيل عبقريه جدا جدا، يلا بينا. حيلة بقى رقم 1، كل اللي احنا هنحتاجه في الحيلة دي بجد، انا شفت الحيلة ده عند خياطة كبيرة وبجد عملية قوي قوي قوي. كل اللي احنا هنحتاجه في الحيلة دي هي ورقة، اي ورقة عندنا. هنبدأ نقصها على مقاس الدواسة بالشكل ده، تمام كده. هنجيب ورقة، اي ورقة عندنا، ونحطها تحت الدواسة، وهنبدأ هنا ندخلها تحت الدواسة كده، تمام. وبعد كده هنبدأ ننزل بالعمود على القماشة الفيزون، تمام كده بالشكل اللي انتوا شايفينه، تمام. وهبدأ انزل الابرة بتاعتي، حركنا الطارة، وهنبدأ نشتغل على القماشة الفيزون بالشكل اللي انتوا هتشوفوه ده. وبس كده زي ما انتم شايفين بتمشي معانا بكل سهولة، اعتمديها. زي ما انت شايفة كده الورقة بتطلع معانا بكل سهولة وبسرعة، وكمان مش سايبة اي اثر على قماشة الفيزون. بجد الفكرة حلوة، اعتمديها. الحيلة بقى رقم 2، هتجيبي الدواسة بتاعتك وهتبدأي تجيبي سولوتيب، سواء سولوتيب كهرباء او سولوتيب اللي هو الورقي، وهتبدأي تلزقيه على الدواسة بتاعتك بالشكل اللي انت شايفاه، تمام. وهنبدأ نقص اللي هو الجزء الزيادة، وهتبدأي بعد كده تجيبي مقص او اي قطر، وهتبدأي تفرغي اللزق على الدواسة عشان وانت بتخيطي الإبرة تطلع معاكي بكل سهولة. وده شكل كده الدواسة بعد ما لزقنا عليها السولوتيب. هتبدأي تركبيها في قلب المكنة، تمام كده، وهتبدأي تخيطي عليها القماش الفيزون بتاعك. هيتخيط معاكي بكل سهولة وبسرعة جدا جدا. بجد الفكرة حلوة قوي قوي، اعتمديها. الحل بقى رقم 3، وبجد الحل ده عملي جدا جدا، ينفع كمان للمكنة المنزلي وينفع للمكنة الصناعي، وكمان سعره مش غالي. هيسهل الشغل معاكي وانت بتشتغلي على الفيزون، مش هياخد منك لا وقت ولا مجهود، وكمان سعرها مش غالي ابدا. هو الدواس البلاستيك ده، الدواس البلاستيك. في من الدواس ده للمكنة اللي هي المنزلي، وفي منه دواس للمكنة الصناعي، وسعره اللي هو المنزلي من 15 ل 20 على حسب المكان اللي انت بتجيبي منه، واللي هو المكن الصناعي الدواس بتاعه من 20 ل 25 على حسب المكان اللي انت بتجيبي منه. بس بجد عمل جدا جدا، وهيسهل الشغل معاكي وانت بتشتغلي على الفيزون. مش هيعقدك في حياتك وانت بتشتغلي مع الفيزون، وهيسهلك الشغل وهتخلصي بسرعه. اعتمديها بجد. الجواز ده عملي جدا جدا، وزي ما قلت لكم سعره مش غالي. ولو الفيديو عجبك بالحيل دي متنسيش تعملي لايك، وكمان تعملي شير عشان كتير يستفيدوا، واشتراك في القناه اول مره تشوفيني، وفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. وباي باي.